بعد ما حاجة يذبح بينا الافغاني، ولا عبوة بدرب يزرع لجيراني، ولا يدخل يهودي ولا امريكاني، احنا اخوان واحد يذبح الثاني. دير التفرقة حفرت الامريكان، وادري وما طحت بس هو جراني، 5 سنين يذبح وانا راسي بكيس وبجنطة جسد وبجنطة ذرعاني. جبت عمرك حكم بسك بعد شي تريد، تظل ابن القصر وابن القصب اني، وتظل انت العجل وانا اليول للموت، واظل بلا اظافر وانت سجاني، وتظل البصرة عاجر ومولد تكريت، وتظل تنقل حطب لديالة ميساني، وتظل ويا العرب واخواني دول تقول ويسألونك علي وتقلهم ايراني. باوع على اخوانك بيا شي يسوون، وشوف شلون اخوك يرجع احساني، يعوف اختي بعبوته مكشفه على القاع يتفرج عليها القاصي والداني، وانا الكل عربية تكشفت هديت واغطيها بقميص والبس الثاني. من هدوا عليك وطبوا العمان ما قلت لك اختك هذا غطاني، وانا لو ما شريف اليوم اطب ردود وانزعهن واقلهن دني قمصاني. عمر احلف عليكم والشعب جوعان ويلوموني واقلهم دول فرساني، تالي تهد علي وحصاني ميت جوع، والله تندمت لو هالف حصاني. لامريكا شلع كلكم حنية الراس وعذرت ارواحكم وتعيرت اني، انا صح دنقت قدام الامريكان ولكن دنقت شديت خيطاني. لامريكا شلع كلكم حنية الراس وعذرت ارواحكم وتعيرت اني، انا صح دنقت قدام الامريكان ولكن دنقت شديت قيطاني، ولان شيعي الحكم ادفع ضريبة تريد وانا ايش حصلت والشيعي شطاني. انكسر قلبه على كوخي وقال هدم اليوم وابني لك قصر وتسكنه بس ثاني بس ثاني بس ثاني وثاني، وصار 5 سنين وانت من القصر طابوقه ما بالي، حتى الثاني ملت مني الامكانات، اذا قل لي لا ثاني تقول لي ما ثاني، بعد ما انتخب لا والله والعباس لو كتبوا اسم بايات قرآني، بيت الطين يرجف وهم عرقانين وصورهم لزقوها بطين حيطاني، وشعارات على بيتي يدق له طالق ماش وانا بعازة قماطي يغطي رضعاني. رد لفندقك وجبت اخذه وياك، ما اريد القصر ردني على بنيان.